السلام عليكم بنات، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله البنات جبت لكم لوبيا البيضاء، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. كتجي معلكه، كتجي مزيونه بزاف وغادي تعجبكم في المذاق ديالها. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش يوصل لكم الجديد. دابا البنات ضغطوا على like والاشتراك في القناة بالنسبة للناس جدادين، وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب. نبداو على بركة الله. عندي هنايا اللوبيا البنات، عندي 4 كيلو ديال اللوبيا في الزكته ليلة البارح. عملت هنايا عندي التحميره، الابزار، الكمون، الخرقوم، الملحة، وعندي كذلك مطيشه الحك. عندي هنايا واحد البطاطا صغيرة ديال بطاطا حلوة، المعدنوس والقزبر والبصله محكوكه والمطيشه كذلك. ها نتوما كتشوفوا البنات. اول حاجة عندي هنايا غادي نعمل اللوبيا ديالي في الكوكوط او في الطنجره اللي عندكم متوفر. انا كنفضل اللوبيا نعملها في الكوكوط دغيا باش كطيب. في طنجره الضغط كنخوي البصله ديالي مع مطيشه، وكنخوي بطاطا كذلك حلوة. بالنسبة للبطاطا البنات كتبقى اختيارية، انا كيعجبني نزيد فيها هيدا بطاطا حلوة، ولا كنزيد فيها مرة قرع احمر. كنحماق على شي حاجة اسمها قرع احمر في اللوبيا، كتجي بنينه بنينه البنات. ها نتوما كتشوفوهم بهاد الطريقة. انايا خويت كلشي وغادي نخليه يتشحر. ضفت شوية ديال الزيت البنات، ها نتوما كتشوفوا. الا كانت الزيت الزيتون كان احسن. انا عملت دابا الرومية صافي، هذه اللي متوفرة عندي دابا حاليا. ها نتوما كتشوفوا غادي نخليها تشحر بهاد الطريقة. ها نتوما كتشوفوا اللوبيا ديالي كتشحر مع الاقامة ديالها. ها نتوما كتشوفوا مريقه خاطره تبارك الله. وضغطوا البنات على like باش يوصل بزاف ديال الناس باش يتعرفوا على القناة ديالي. وكنمرقها هنايا البنات، كنمرقها ودابا غادي نشد عليها وغادي نخليها طيب. ها هي من بعد ما طابت ليا البنات. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب like والاشتراك في القناة، وتخليو لي التعاليق ديالكم زوينين. ولا بغيتو شي وصفه البنات خليوها لي في التعاليق باش نعمل لكم عليه فيديو. السلام عليكم، فيديو اخر ان شاء الله.